يناهز 30 الف شكاية ضد الفساد اللي دارت في عام 2019. ها الغدر بدا، ها القوالب. نعسونا شهر، رجعنا لقينا السردين فايت 20 درهم على حساب المناطق. كاين اللي واصل فيها 25 درهم ويقدر 30 درهم. يلا دابا هذا غير سمك الفقراء، غير السردين، ما كنهضروش على الحوايج الاخرى اللي كينتجها البحر ديالنا. كنهضروا دابا غير على السردين اللي حنا هما اكبر المنتجين واكبر المصدرين. يلا دخلنا عليكم بالله، المواطن المغربي اللي عنده الحق في ديك 15,000 كيلومتر ديال البحر، عباد الله، كيشري السردين، ما كيسولكمش على الكالامار، ما كيسولكمش على الشرن، ما كيسولكمش على الاخطبوط، ما كيسولكمش على السلطه، ما كيسولكمش على الحوايج الاخرى. حنا تنهضروا غير على السردين. والمشكل راه ما كاين لا جفاف لا حتى حاجة زعما، وهذا راه الحوت في البحر، زعما ماشي شي حاجه. وحتى الاسعار ديال النفط على المستوى العالمي راه رايبه. عطيونا شي تفسير. ودابا كيفاش بغيتو نفرحوا معاكم ونهلوا معاكم ونقولوا تنظيم جيد ونقولوا، وانتم كتستغلوا المناسبات باش انكم تكويو المغاربه؟ لا يعقل وغير معقول وشي حاجة جنونيه انه المغاربة اللي ال salaire ديالهم اليومي، نهضروا على المعدل، نقولوا 100 درهم، يكون كيشري كيلو ديال السردين بكثر من 20 درهم. ما كتدخلش للعقل. الخمس والخمس، عباد الله، ديال الخلصة ديالك غادي تمشي في السردين، ديال النهار ديالك غيمشي في السردين. ودابا دخلنا عليكم بالله، دابا واش هادو ماشي هما القوالب؟ واش دابا بهكا بغيتو حتى حنا دابا تكون فينا الروح الوطنية ونقولوا بانه تظلمنا ونقولوا بانه لا كيغيروا منا؟ باش كيغيروا منا؟ اشنو حنا تنشريو السردين ب 25، اش من غيره؟ يلا دخلنا عليكم بالله، ايوا دابا غير فسروا لنا. اما حنا في هذه المناطق الجبلية ما تنهضروش كاع على الحوت، عرفتي؟ حنا دابا قسما بالله الا كون مشيت دابا ضرب الدورة نسولنا شنو هي اخر مرة كليتي فيها الحوت، غيتلقى عام، غيتلقى 6 شهور، غيتلقى 8 شهور، غيتلقى اللي ما عمرو كلاه، غادي تلقى واحد الحوايج اللي في شكل، وهو ساكن في المغرب وهو مغربي وهو في بلاد اللي هي منتجه للسردين على الصعيد العالمي هي الاولى. حلل وناقش فسر. اما باش يسولك على الانواع الاخرى وداك الشيء الاخر ديالكم ديال الاغنياء وكذا، او لا باش يسول على الحق في دوك الكريمات اللي كديروا، شكون يصيد شكون ما يصيدش وكذا وداك الشيء الاخر، لا لا لا، لا. هو بغى غير ياكل داك الشيء بثمن مناسب وفقط. هو غير تيشوف راسو بانه هو حتى هو جزء من دولة، فهمتي؟ حتى هو جزء من دولة، حتى هو راه بالتواجد ديالو كنتسماو دولة، بالتواجد ديالو عندنا الحق في ذاك الشريط الساحلي الضخم جدا والطويل جدا، ولكن للأسف.